السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هل تعلم ماذا يحصل للحامل عند تناول الموز؟ فوائد صحية لا حصر لها. صحة الحامل: تحتاج الحامل خلال الأشهر الأولى من الحمل إلى التغذية السليمة التي توفر لها ولجنينها ما يلزمهما من مواد غذائية ضرورية، ويعتبر الموز واحدا من أغنى الأطعمة بالألياف والفيتامينات والكربوهيدرات والسكريات البسيطة والمعقدة التي تحتاجها الأم وجنينها للنمو والتطور، والتي يمكن للأم الحصول عليها بأي كمية دون أي مضاعفات جانبية عليها أو على الجنين، بالإضافة إلى طعمه الحلو المذاق وسهولة إيجاده في الأسواق معظم أيام السنة. أولا، فوائد الموز للحامل والجنين. أولا، تقوية عظام الحامل والجنين. يعتبر الموز واحدا من الفواكه الغنية بالبوتاسيوم، والذي يعمل على تسهيل وصول الكالسيوم إلى العظام في مختلف مناطق جسم الحامل لتعويض ما تفقده منه، كما أنه ضاريا لبناء عظام الجنين وأسنانه والحفاظ على توازن نبض الجنين والحامل في آن واحد. كما يلعب الكالسيوم دورا رئيسيا في تحفيز وصول الأكسجين نحو الدماغ وتعديل توازن السوائل في الجسم. ثانيا، حماية الحامل من تقلبات المزاج. يحتوي الموز على معدلات مرتفعة من التربتوفان، والذي يتحول حال دخوله إلى الجسم إلى السيروتونين، وهو أحد النواقل العصبية التي تساعد في تجنب حدوث حالات الاكتئاب النفسي التي تتعرض لها الحوامل خلال الفترة الأولى من الحمل. ثالثا، تسهيل عمل الجهاز الهضمي. يحتوي الموز على العديد من الألياف التي تسهل من عملية الهضم وزيادة قدرة الجسم على تكوين البكتيريا النافعة وتمنع حدوث حالات الإمساك. ويمكن تناول الموز كبديل طبيعي عن الأدوية المسيلة، بالإضافة إلى قدرته على تعديل معدل الحموضة في المعدة والتخلص من غثيان الصباح. كما يعمل الموز على المحافظة على مستوى السكر في الدم ضمن المعدلات الطبيعية وتقليل الإصابة بمرض السكري خلال فترة الحمل، وذلك باعتباره من الفواكه الغنية بالفيتامينات والكربوهيدرات. رابعا، تقوية جهاز المناعة. يحتوي الموز على العديد من مضادات الأكسدة والتي تساعد في حماية الجسم من الإصابة ببعض الأمراض كسرطان الكلى وضمور العينين وقرحة المعدة. كما تعمل المستويات العالية من فيتامين B6 الموجودة في الموز على تقوية الجهاز العصبي من خلال تحفيز الجسم على إنتاج عدد أكبر من كريات الدم البيضاء. كما تساعد قشور الموز عند فركها على الجلد على التخلص من الحبوب والبثور الموجودة عليه. خامسا، مصدر جيد للطاقة. يمكن للحوامل الاعتماد على الموز من أجل الحصول على قدر كاف من الطاقة والمواد الغذائية اللازمة لها ولجنينها دون أن يتسبب في زيادة وزنها وتراكم الدهون في جسمها. كما يساعد على تقليل التعرض لتشنجات العضلات وخاصة التي تحدث في فترات الليل. متابعين الكرام، إذا نال هذا الموضوع لإعجابكم فضلا لا تنسوا الاشتراك في القناة والإعجاب بالفيديو وتفعيل رمز الجرس ليصلكم كل معلومة جديدة ومفيدة بإذن الله تعالى.